السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. والنهارده طبليتنا هتقدم لنا عدس بجبة بالصلصة تحفة جدا. عبارة عن عدس، طماطم، بصل، فلفل اخضر، توم، مرقة دجاج، فلفل، كمون، بهارات سبعة، رشة قرفة. ويلا بينا على النار. هنحط في حلة فيها مادة دهنية، هنحط البصل ونشوحه كويس. انا ما بحبوش ان يكون احمر قوي، بحبه يكون يا دوبك يعمل ريحة كده عشان ما يبقاش تقيل، واحنا في الحر وكده يبقى تقيل على المعدة عشان الحموضة وكده. فهنشوحه بس مجرد تشويحة كده بسيطة، وبعد كده هنحط الفلفل عليه برضو نديه يعمل ريحة، عشان الفلفل هنا بيدي طعم جميل جدا. ونشوحه. بعد كده هنجيب مرقة مكعب التوم قصدي نحطه ويتشوح معاه. برضو ما بحمرش التومة، يا دوب كله بس يعمل ريحة ويطعم مش اكتر. بعد كده هنحط مرقة الدجاج، عشان بتتحط كده بتضيع الرطوبة اللي فيها وتدي طعم حلو للاكل افضل من نحطها في الاخر. بعد كده هحط العدس، والعدس هنا لازم اشوحه واشوحه كويس جدا. التشويحة العدس دي بتفرق في طعمه قوي، بتخليه لازم اما تديله التشويحه ديت تحس ان هو زي المحمص كده، لكن ما تحمصوش طبعا، لكن تحس ان هو بدأ ان هو يخش في مرحله ان هو نشف من الميه. ونحط التوابل والملح، البهارات السبعه والفلفل والكمون ورشه القرفه، ونقلبهم كويس جدا برضو عشان ياخدوا من في طعم الاكل ويطلعوا الرطوبه اللي فيهم. وبعد كده هنضيف الصلصه، الطماطم قصدي، ونقلبها ونسيبها نحطها ونحط عليها المية السخنة. العدس تحط له مية سخنة، عشان العدس بنعمله معاملة الفول، لازم ميته تكون مية سخنة مش باردة، ونسيبه يكمل تسويته. وبعد كده هنعمل رز بشعرية جنب العدس. معانا رز وشعرية وملح، بس كده حاجة مقادير بسيطة وسهلة، وبجد الأكلة تحفة جدا. واللي حابب ياكلها بعيش مفيش مشكلة. في محل على النار فيها مادة دهنية، ونحمر الشعرية. وتحمير الشعرية ده برضو حسب الرغبة، تحبوا تغمقوها شوية تخلوها وسط تفتحوها شوية. انا عن نفسي بحبها وسط، ما بحبهاش غامقة قوي عشان ما تبقاش شكلها مش ظريف كده، انا بحبها كده معقولة. واحط الرز، وبرضو الرز لازم التشويحة دي برضو كويس جدا، لازم الرز يتشوح كده لغاية ما تحس ان هو زي ما يكون بدأ يتحمص. فبيدي برضو التحميصة بتاعت الرز دي، التشويحة دي بتفرق في طعمه جدا، بتخلي طعمه جميل قوي قوي قوي، بتخليه تحفة جدا. وبعد كده هحط الملح، ومعيار المية نفس معيار الرز. واحيانا الرز بيزيد شوية او يقل شوية، بس احيانا مش دايما، بس في الدايم الرز قد المية. ونحطه على النار لغاية ما يغلي ويتشرب، ونوطي عليه ويستوي، ونقدمه وبألف هنا. وما تنسوناش في اللايك والشير، ونقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد أجمعين.